ما شاء الله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. أيوة ما شاء الله، تفسر تخطب. ربنا ولا تحملنا طاقة لنا به. أيوة مين الله ارحمنا يا رب. واعف عنا آمين واغفر لنا وارحمنا والله واعف عنا واغفر لنا وارحمنا يا رب مولانا. ربنا تكبير تكبير. ما شاء الله يا شيخ حركة، مستوى جميل ما شاء الله. نورتمونا وشرفتمونا، لقد نورت هذه الساعة بقراءتك.